السلام عليكم. انا جيت نفتح راسي والاخر مرة في هذه السلسله. بنتي سولاتني، قالت لي: ماما، واش الخيانة كلها بحال بحال؟ قلت لها: لا بنتي، الخيانة وجوه وانواع. كاين الخيانة في الصداقه، ملي صاحبك اولا صاحبتك كتفتح ليه القلب ديالك وكتلقى اول واحد كيدوي فيك. وكاين الخيانة في العائله، ملي اقرب الناس ليك كيبيعوك على جوج الكلمات. وكاين الخيانة اللي معروفة بزاف، الخيانة في الحب، ملي شي حد كيوعدك وكيتبدل عليك بلا سبه بلا تفسير. وكاين الخيانة مع راسك، مع الذات ديالك، ملي الواحد كيبيع المبادئ، les valeurs و les principes ديالو وكيعيش بجوج ديال الوجوه. الله سبحانه وتعالى كيقول: واوفوا بالعهد ان العهد كان مسؤولا. يعني الوفاء بالعهد راه مسؤولية ديال الجميع، والخيانة العكس تماما. خلاصه، قلت لها: بنتي، الخيانة كتخلي جرح كبير، ولكن ماشي كل جرح كيقتلك. اللي خانك هناك الله منه، يعني ما يستاهلش يبقى في حياتك. ايوا وانتوما شنو اصعب نوع ديال الخيانة صادفتوه في حياتكم؟ واخا السلسلة سالت هنا، رحله التعلم ما سالتش. شكرا لانكم بقيتوا معايا من اول نيه لاخر خيانه. انا وفاء وهذا كلام نساء.